الحمد لوليه والصلاة على نبيه وعلى آله وأصحابه المتأدبين بأدابه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. أما بعد، يا سادتي وإخواني رئيس الحفلة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أبا بكر الصديق كما يحترم أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في حياة الظاهرية صلى الله عليه وسلم، وهو يحترم أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعد وصاله صلى الله عليه وسلم أيضا. يا رئيس الحفلة ويا مستمعون الكرام، أنا أشير إلى واقعات تدل على احترام أبي بكر الصديق وآل رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن ابن عقبة رضي الله عنه قال: رأيت أبا بكر الصديق وحمل الحسن وأبي بأبي، وهو يقول بأبي شبيه بالنبي صلى الله عليه وسلم، ليس شبيه بعلي وعلي يضحك. وفي رواية: وقد أعطى أبو بكر الصديق من بردة ثمينة من ثوب طيلسان لما فتح مقام الحيرة في قيادة خالد بن الوليد، فأرسل إلى أبي بكر الصديق من ثوب طيلسان مع مال الحيرة و1000 درهم، فوهب الطيلسان أبي بكر لحسين بن علي رضي الله عنه،